السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جايبه لكم النهارده مهرجان سوق بالة بورسعيد يوم الجمعة. شايفين الزحمة عاملة ازاي والبياعين عاملة ازاي؟ فعلا اللي هيجي بورسعيد يوم الجمعة هيتبسط جدا حتى لو ما اشتراش حاجة. هتلاقوا طاقة إيجابية كبيرة جدا جدا. البياعين بيعملوا حاجات كده جميلة، تحس ان انت عايز تتفرج عليهم كده وخلاص. والأسعار بقى بتبقى من أول 50 جنيه، 75 جنيه، 150 جنيه. في أسعار كتير جدا، وطبعا برضو في أسعار عالية. زي ما انتوا شايفين البياعين الزحمة كتير جدا جدا. احنا موجودين فين بقى؟ شايفين البياع بيعمل ايه؟ بصوا مجانين والله، بياعين مجانين بتوع بورسعيد، بياعين البالة بيحبوا البيع جدا قد عينيهم. احنا موجودين في مول اوتلت الجديد في محافظة بورسعيد قدام سوق السمك برضو الجديد بتاع بورسعيد. احنا عرفنا خلاص ان دي منطقة اسواق، يعني هتروحوا حتى لو مش عايزين تشتروا بلا برضو هتروحوا هناك. ليه؟ لان هناك في بازار الجديد بتاع بورسعيد اللي فيه علوش، وفي بابا المجال، وفي كمان سوق السمك الجديد، كل الاسماك والجمبري والانواع، ويعني بتجيب السمك وبتخلي المطعم يعملهولك بتاكلي في نفس المكان. وبرضو عندك بقى مول اوتلت الجديد، ده مكان كبير جدا جدا مكون من دورين او ثلاثة كمان. احنا النهاردة هنمشي في كل الشارع ده عشان تعرفوا عروض المحلات كلها. بصوا شايفين هنا من اول 75 جنيه. شوف البامب الحلو ده ب75 جنيه بس، البياع عمال يقول ب75 جنيه. يا بلاش، انا عمال اقول له طبعا بقى وريني قطع كده بسرعة. بصوا قلبوا هتلاقوا حاجات كتير، هتلاقوا جواكت زي كده، هتلاقوا بناطيل، هتلاقوا سويت شيرت، اي حاجة على الطبلية هنا ب75 جنيه اطفال. والله العظيم بيبقى فيها حاجات حلوة جدا. بصوا ده برضو ب75 جنيه. انا بحاول امشيلكوا في الشارع كله عشان تعرفوا الاسعار بتبقى عاملة ازاي. وبرضه هيبقى فيه اسعار اغلى دلوقتي هوريكم. بصوا شايفين؟ بصوا كل ده ب75 جنيه. انت مش طبلية واحدة هتلاقيها او ترابيزة واحدة بس اللي هيبقى عليها الهدوم دي، لا، انت طول الشارع هتلاقي فيه طبالي. طول الشارع هتلاقي طبالي، وفي كمان هتلاقي اقل ب50 جنيه كمان. بس بقى يا سلام لو تروح الصبح الساعة 11 الصبح كده، او بعد الصلاة على طول، هو تقريبا بعد الصلاة على طول افضل يعني. بيفتحوا البلا بقى، هيفتحوا البلا وانت واقفة زي ما وريتكم قبل كده. بيفتحوا بقى البلا ويرموا كده بقى، وانت تلحقي بقى تنقل حاجات طبعا نضيفها منها قبل ما تتنقل البلا. هو عمال يقلب ازاي؟ شايفين؟ ب75 جنيه أي قطعة أطفال موجودة على الطبلية هنا. مش بقول لكم فعلا مهرجان؟ مهرجان في بلد بورسعيد وسوق البلد في بورسعيد بجد. في حاجات كتير جدا ده ب75 جنيه، حتى في موجود لغاية السن المحير. متخيلين؟ يعني من سن مواليد لغاية السن المحير هيبقى موجود بال75 جنيه. أنا اسمي كريمة علي حسن ودي قناتي. لو انتوا أول مرة تشوفوا القناة اوعى تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتعملوا لي إعجاب وتشيروا لكل أصحابكم. ولو دورت جوه شوية كمان ولو مشيت شوية كمان، في ناس كانت عاملين حاجات ب50 جنيه. بس طبعا الخامات بتختلف، يعني بصوا 50 من 75، 100، 150، أكيد بتبقى الخامات مختلفة. هو عمال ينقلي يورينا اهو، ده ب75 جنيه. بجد في حاجات حلوة والله. ده عسل بتاع الأطفال ده جميل عجبني، وأنا بحب حاجة الأطفال الفرو دي بتبقى تحفة. بصوا ده ب75 جنيه مواليد. شايفين الزحمة؟ بصوا روحنا بقى مكان تاني. الجواكت هنا بقى، الجواكت والسويترات الكبيرة حريمي ورجالي كله على بعضه بقى ب250 جنيه. شايفين البياع عمال يعمل ايه؟ هو مجنون والله. ب250 جنيه هنا اي جاكيت، هنا اي سويتر هنا ب250 جنيه. هتدوروا بس شوية وهتتعبوا نفسكم شوية. في الوان كتير وفي مقاسات كتير. يعني انتوا لما تكونوا عايزين تروحوا البالة زي ما اتفقنا هتنزلوا بدري وهتتعبوا نفسكم شوية، تقعدوا تدوروا شوية. اي جاكيت من هنا ب250 جنيه. طبعا ده كبير مش اطفال خالص. حريمي ورجالي هتلاقوا بقى اللي هو الوتر بروف، هتلاقوا الجوخ، هتلاقوا الجلد، كله على بعضه. نفس الحاجات يا جماعه اللي بتبقى في الشماعه بالظبط، بس دي مش مكويه. حاجه الشماعه بتبقى مكويه لكن دي ما بتبقاش مكويه. ولزياده التاكيد كمان، او زي ما بقول لكم الناس اللي بتبقى جايه بره بورسعيد مش من بورسعيد، فتشوا في الحاجه كويس قوي، دوروا فيها كويس جدا جدا عشان لو فيها دفوع ولا حاجه يعني ما تاخدوهاش وتسافروا مش هتعرفوا ترجعوا بيها تاني. بصوا الوان كتير ومساك كتير، ما شاء الله بيبقى عليه زحمة كبيرة جدا.
الشارع كله كده على فكرة، مش هنا بس، الشارع كله بيبقى نفس الكلام ده، كله عامل عروض كده يوم الجمعة بالذات. شايفين بقى الالوان الليفندر؟ في الوان كتير جدا ومقاسات كتير جدا، ما تتعبوش، دوروا بجد هتلاقوا في حاجات حلوة. بصوا الناس عمالة تقيس، عادي بقى هتقيسوا في بروفا جوه على فكرة، لو عايزين تدخلوا وتقيسوا جوه المحل هتدخلوا، بس الناس بتبقى مستعجلة بقى عايزة تعرف الحاجات ايه وهي واقفة كده في ساعتها. بيوريني بقى شوية حاجات كده، اي حاجة بقى من اللي عمو بيوريها لنا دي ب150 جنيه. اي سويت شيرت، اي تيشيرت، اي حاجة من الحاجات الشتوي دي ب150 جنيه. بصوا، بصوا السوق كبير جدا وطويل جدا، الشارع اصلا كبير وبلاد كتير بتبقى بتتفتح، يعني ما بتلاقوا الحاجة خلصت عندهم بيفتحوا تاني. شايفين الهاف كول ده؟ فيه هافات كتير جدا موجودة، والهاف كول ده ما فيش غنى عنه ابدا في اي دولاب بصراحة، حريمي او رجالي. بنلبسه فوق منه الجاكيت البلطو او تحت منه الشميز، موجود كتير جدا وفي مقاسات كتير جدا بالوانها برضو ب150 جنيه. اي حاجة موجودة هنا ب150 جنيه. انا حاولت كده ان انا ايه ماسكة طبعا التليفون بايد، وباليد التانية بحاول اوريكم يعني شوية حاجات كده. ده برضو كده ب150 جنيه. زي ما اتفقنا في مقاسات كتير، في كبير وفي صغير. وبعدين في الوان موضة كتير، يعني الكيوي ده، لون الكيوي ده طالع جدا جدا السنة دي، مطلوب من الالوان اللي مطلوبة السنة دي. كل بياع بقى بيتفنن انه يجذب الزباين بتاعته عنده، ينادي للناس تجيله. طبعا جوه المحل بقى بتبقى الحاجات البراندات اللي اعلى شوية، اعلى كتير، يعني عندك من 400 لغاية 1000 و2000، وانت جوه في المحل بصراحة في حاجات عالية كتير. فكل محل يوم الجمعة بالذات بيبقى عنده من الأسعار الشعبية أو الأسعار القليلة الرخيصة للأسعار العالية جدا. كل المحلات كده على فكرة، مش محل واحد بس، لا كل المحلات كده. بوريكم ده ب150 جنيه. والله حاجات بصراحة، في حاجات عجبتني جدا. فانتوا تبقوا جايين كده ومعاكم شوية فلوس حلوة، لأن هيعجبكم حاجات كتير، يعني انتوا لو في دماغكم تشتروا حاجة هتشتروا أكتر. دول برضو بقى عجبوني جدا، البمبات القط دي ب150 جنيه. أي بمب قط هنا موجود، حريمي ورجالي، في مقاسات وفي ألوان، كبير وصغير. بصراحة عجبوني جدا، برضو عنده شوية تشكيلة حلوة قوي بصراحة، بس عايزين منكم ان انتوا تدوروا شوية وفتشوا. بص انا بوريكم من جوه عامل ازاي، يعني قطيفة من جوه وب150 جنيه. بصراحة سعره حلو عجبني، وكمان الموديلات عجبتني جدا والألوان. شايفين؟ بحاول اوريكم كده ايه، لان الزحمه كتير قوي، انا كنت بحاول ادخل كده ايه واوريكم. اخضر، الاسود، في الوان كتير، في كتير بصراحه. دوروا، هتتعبوا نفسكم شويه وهتدوروا شويه. شايفين اللون الموف ده برضو عجبني قوي ب150 جنيه. اي بامب قط من دول ب150 جنيه. زي ما قلت لكم انزلوا بدري، سوق بلد بورسعيد، مهرجان بلد بورسعيد يوم الجمعه انزلوا بدري شويه، يعني قبل الصلاه بعد الصلاه بيبقى ده فعلا بيفتحوا البلد بقى، تقدري تاخدي اللي انت عايزاه. شايفين ده برضو؟ وكمان اعملي حسابك بقى في شويه فلوس، يعني انت عامله حسابك تجيبي جاكيت بس، لا ممكن تجيبي جاكيتين، او ممكن تجيبي جاكيت وبامب، ممكن تجيبي سويت شيرت. في اسعار هناك حلوه هتعجبك. واتفقنا طبعا لو عايزين الحاجات البراندات والماركات الغاليه شويه بقى هتدخلوا جوه المحل، هتلاقوا فيه ما شاء الله تشكيل كبير جدا، برضو حريمي ورجالي واطفال، كل المحلات دلوقتي كده. في كمان محلات زي جدو محمود مثلا متخصص، عامل ايه، يعني عامل مثلا محل حريمي لوحده، محل اطفال لوحده، محل رجالي لوحده، مريحك بقى. بتدخلي تدوري بقى زي ما انت عايزه. كل البمبات اللي انا بوريها لك دي كانت ب150 جنيه. بص الوان حلوه بجد، الوان حلوه ومقاسات حلوه. عايزه بس تاخديهم وتوديهم بقى المغسله، هيغسلهولك ويكوهولك ويبقى زي الفل بصراحه. حاجات حلوه قوي قوي. بوريكم، بحاول اوريكم كذا موديل وكذا لون وكذا مقاس عشان تبقوا عارفين برضو ايه اللي موجود هناك. شايفين الاحمر؟ عارفين طبعا ان انا بحب اللون الاحمر جدا بصراحه، اللون الاحمر ده بحس ان هو سيد الالوان، هو والاسود. برضو بوريكم من جوه عشان اوريكم هو من بره عامل ازاي ومن جوه عامل ازاي. عايزاكم برضو تكتبوا لي في التعليقات انتوا عايزيني اخد جولة كاملة كده في الشارع، ولا ادخل بقى محل محل زي ما انا بعمل. هو انا بعمل كده وبعمل كده، بس انا افضل، انتوا حابين ايه اكتر، ان انا اخد جولة كاملة كده، ولا ادخل المحل بقى ويفضل يوريني بقى الحاجات اللي عنده منتج منتج، جاكيت جاكيت، بالطو، الكلام دون. اكتبوا لي في التعليقات انه افضل بالنسبة لكم. شايفين؟ بلاطي، في بلاطي كتير على فكرة.
بصوا ده كان بلطو طويل، لونه كان حلو جدا برضه ب250 جنيه. بصوا الناس عماله تقول له طب هاتهولنا هاتهولنا، هو فعلا كل ما يمسك قطعه كده الناس طبعا بتفضل تقول له ايه، لان بتبقى فعلا بيمسك هو قطع حلوه، هو البياع بيبقى عارف القطع البياعه، عشان كده بيمسكها على طول بحيث الناس كلها بتتهافت عليها وتقول له هاتها لنا. في حاجات كتير كتير جدا. بصوا ده بناتي، ده شويه بناتي، مش بقول لكم بياع مجنون. بجد في الوان كتير وفي حاجات حلوه قوي يوم الجمعه يا جماعه، بالذات الناس اللي بتنزل رحلات، وكمان اهل بورسعيد بقول لكم انزلوا البالة يوم الجمعه، هتلاقوا فيها اسعار حلوه قوي غير بقيه الاسبوع بصراحه. بيفتحوا بلات يوم الخميس والجمعه بالذات، وخصوصا بعد الصلاه، قبل الصلاه بعد الصلاه الوقت ده بيبقى حلو جدا لفتح البلات. هنا برضو الشميزات ب150 جنيه، اي شميز اي سويتشيرت، في حاجات بقى على الشماعات كتير، وفي برضو ب75 جنيه. لفوا ودوروا يا جماعة، الشارع طويل جدا، الشارع فعلا كبير جدا جدا. عند سوق السمك اهو، شايفين سوق السمك من الناحية التانية، فهو المكان ما يتوهش خالص. احنا في مول اوتلت الجديد في الشارع بتاعه، احنا ما دخلناش محل بعينه، لا احنا ماشيين في الشارع. ما شاء الله بيبقى زحمة جدا يوم الجمعة، والاسعار برضو بتبقى رخيصة قوي بجد، في اسعار رخيصة وفي اسعار غالية زي ما عرفنا خلاص. ما تنسوش بقى تكتبوا لي في التعليقات انتوا عايزين ايه، امشي كده في الشارع واصور لكم الجولة دي، ولا ادخل محل محل واوريكم ايه اللي عنده. ودي كانت جولتنا النهاردة في سوق بالة بورسعيد الجديد. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتعملوا لي اعجاب وتشيروا لكل اصحابكم عشان تتابعوا كل جديد انا بقدمه عن بورسعيد، وخصوصا سوق البالة في بورسعيد. السلام عليكم.